السلام البنات، كي دايرين؟ هانيين. نتمنى هذا الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. جبت لكم اليوم واحد المشروب اللي سحري صراحه. هذا المشروب هذا ديال السعال ونزلات البرد. كيف ما كتعرفوا هاد الوقيته هذه راها الاغلبيه ديال الناس كلها مريضه، من ضمنهم انا. الله يشافي الجميع. هاد الوصفه هذه ما فيهاش مكونات بزاف، فيها 3 ديال العناصر سهله متواجده في كل بيت. هاد المشروب هذا فيه حامضه كيف ما كتشوفوا، فيه معلقه كبيره ديال تقريبا كبيره ديال العسل الطبيعي وسكينجبير طري كيف ما كتشوفوا. ها هو صافي. هذه هي العناصر، والماء يكون غليان. غادي نعصروا ديك الحامضه. نتمنى هذا الفيديو ديال اليوم يعجبكم. ناخذوا العصير ديال الليمونه ديال الحامضه. تعرفوا هاد الوقيته هادي ما صباتش عندنا هنايا الشتاء، راه الاغلبيه ديال الناس ولاو مراد. وهاد الوصفه هادي راها فعاله، راه انا جربتها بنفسي. راه كتلاحظوا ان الصوت ديالي مغير شويه. جربتها صراحه، ملي شربتها كنحس بالصدر ديالي، ارتاحيت في الصدر ديالي، ما بقيتش كنحس بانه ثقيل. وديك الكحبه وديك النشوفيه ديال الحلق. هنا حصلنا على تقريبا واحد 4 كاس ديال عصير الحامض. هنا واخا انا راني مريضه شويه ودرت هاد الوصفه هذه، قلت نشاركها مع البنات. بالنسبه الا كان شي حد هكا مريض اعطيوه هاد الوصفه هذه، راها زوينه. هذه تقريبا راه 5 دراهم خديتها انا ديال سكينجبير. صافي ونحكوه هكا نقيوه. راه ساهل في التنقيه، ما قاصحش، بحال كتنقي في الخيزو. ها نتوما شفتوا راه ساهل. وهذه كلها هاد المواد هذه راها زوينه بالنسبه لهاد نزلات البرد هاد لاغريب. نطلبوا الله يرحمنا شويه بالشتاء، لان هاد الوقت هادي راه بنادم كله ولا كيتشكى من هاد المرض هذا. وكتعرفوا هاد اوميكرون اللي جات حتى هي. الله يلطف بينا ويشافي الجميع. صافي كنحكو هاد سكينجبير هكا. وبالنسبه اللي هكا ما تبغيهش يكون حيت كيبقى شويه ملي كتشربي كتلقايه، تقدري ديريه في مولينيكس وطحنيه، غير حيت هو قليل داكشي علاش ما كتبغيش تطحنيه في مولينيكس. ما ولكن الا بغيتي تطحنيه تقدري ديريه في كاس ديال الماء سخون وطحنيه، لان هاد الوصفه هذه كتخدم بالماء سخون. صافي تحكيه هكا في الحكاكه. كيف ما كتشوفي راه هاد المسائل هذه راها زوينه، كتنفع في هاد البرد هذا. ديري هكا هاد المشروب هذا، وملي تبغي تنعسي شربيه، ولا حتى هكا بنهار. انا درتو غير بنهار هكا. ديريه حدا راسك وشربي وتلوي في واحد المانطا ونعسي. شوفوا الماء راه طايب، كيخرج منه البخار، باش ما ديريش الماء بارد. والعسل طبيعي. هذه كلها عناصر اللي راها زوينه، كلها اونتيبيوتيك كيف ما كنقولوا. العسل راه كتعرفوه راه فعال، والحامض حتى هو، وسكينجبير حتى هو، راه كلهم مواد
راها زوينه. ندوبو داك العسل. تعرفوا دابا هاد الوقيته الحال بارد، العسل كيجمد شويه. ونضيفوا داك شويه ديال اللي حكينا، تقريبا واحد معلقه كبيره. هذا غنقسمو اللي بقى لي غنقسموه على جوج. غنخدم فيه تقريبا 3 ايام ولا 3 المرات. صافي. ونضيفوا داك عصير ديال الحامض. صافي. ونديرو ونغلقوا الكاس بواحد الغلاقه، ولا نغطيوه بواحد الفيلم اليمونطير ولا شي حاجه هكا. صافي. ونشربوه بالشفاء لجميع المسلمين، كاع اللي مريض الله يشافيه. صافي. وهذا الكاس هذا نشربوه في الصباح وفي الليل قبل النعاس. واللي هكا شويه مزير شويه في صدرو ولا هذا يقدر يشربو حتى بنهار، ماشي مشكل. غير تكوني واكله شويه لان سكينجبير كيكون شويه حار. صافي. وبالشفاء لجميع المسلمين. وبسلامه عليكم، والله يشافي الجميع. الى فيديو اخر.